السلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير هاني؟ كي دايرين مع الصحه؟ كلشي لاباس عليكم؟ كنتمنى كلكم تكونوا بخير وعلى خير. اليوم نهار جديد، فيديو جديد. نبداو بصلاة نبينا، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. اليوم البنات بغيت نشارك معكم هذيك الوصفة اللي دارها الشقيقه، وصفه سهلة ماهله، ما تمحني ما تعدي، صراحة زوينة بزاف. وغادا نقول لكم الاعراض ديال الشقيقه. اعراض ديال الشقيقة دابا كيضرك راسك، كيبقى يستحلك، كيضرك عينيك، اللي ما ضروكش بجوج كضرك وحده، ما كتقدريش تركزي، صافي عينيك ضاراك وراسك ضارك. كتصاحبي شنو هي راه الشقيقة هذيك. بزاف الناس كيعرفوا شنو هي الشقيقة، وكاين اللي كيعرفوا وكاين اللي ما كيعرفوهاش. ايوا جيت اليوم جبت لكم واحد الوصفة زوينة بزاف، نبداو على بركة الله. نتوما البنات انا نديرها قرعه، دايرها في قرعه وساده عليها، وقت من بعد ضرني الشقيقة كنجبدها. انا غادا نحلها معاكم. كتعرفوا البنات ديك القمله ديال الحوت، القمله ولا المهم كاين اللي كيقول لها القمله، كل واحد في المنطقة ديالو شنو كيقول لها. حنا بعدا كنقول لها القمله ديال الحوت، يعني القمله ديال الحوت هذيك اللي كيديروها في الصناره وكيصيدوا الحوت، هي هادي. نتوما البنات انا غادي نكبها معاكم هنا، هانتوما شتوها، ها هي كتبان لكم شتوها، اللي ما كيعرفهاش ها هي هادي. كتكون عند موبايل الحواته كيبيعوا الحوت، كتكون عندهم، يعني ما كانش عندهم كطلبي تقولي خويا واش عندك هذيك القمله ديال الحوت، كيقولي راه كضرني الشقيق، راه يعطيها لك معروف. تما الحواته راه عارفينها ديال الشقيقة. هانتوما البنات ها باش تبان لكم مزيان، ها شفتوها. الا ما لقيتيش عند مول الحوت كتلقايها بعدوبات ملي كتشري الحوت، بحال السردين كتلقايها في السردين بزاف، كتلقايها في الفم ديال السردين. المهم اي حوته كبيرة صغيرة كتلقايها في الفم ديال السردين، اكثرية السردين كتلقايها الفم ديالو. كاين اللي كيخاف منها بصح هي المنظر ديالها ما هواش. المهم البنات كتشري بحال دابا الا كان بزاف كتجيبيها كتحطيها في الشمس، ولكن الا حطيتيها في حك وشي طبسيل ولا شي لعيبة وحطيتيها في الشمس منها يعني من الشمس اللي كان عندك الفراخ مشات بحالها، الا كان عندك المشاش مشات بحالها ما تبقاش. حيت فايت انا كنت حاطه وحده، يعني حيت كاين الكبار وكاين الصغار، جابت لي امي وحده كبيرة ولكن كالوها لي الفراخ ما عرفت فين مشات. المهم نتوما الا بغيتو تكربوهم حطوهم في الطبيصيل وحط عليهم شبيكه باش الفراخ ما ياكلوهاش صافي، وتشمش مزيان. المهم تشمش مزيان وديريها في قريعه وتسدي عليها. نهار ضرك الشقيقة تحس براسك ضرك الشقيقة شاداك، حتى الشقيقة هي منين كتجي هي من الضو، من التليفون، من البوره اللي كانت مقوده معاك، من التلفازه لقيتي كتشوفي شي حاجة بزاف بزاف، صافي كيضرك الضو. انا دابا تليفوني ما كنديرش ليه الضو بزاف، كندير الضو خفيف حيت باش ما يضرنيش في عينيا. صافي البنات كتشدي شي مجايمر صغير كديري فيه الفاخر كتشعليه وكتلوحيها صافي، وكتبخري بها راسك وعينيك صافي، والحمد لله يفوتك الحال البنات. وهذا الشيء اللي كاين. المهم انا اي حاجة كنديرها كنجربها راه كنبارطاجيها معاكم، ومازال نزيد، مازال الخير، مازال ان شاء الله باذن الله. وما تنساوش البنات like subscribe، والسلام عليكم، تهلاو في ريوسكم.